مريت بيوم صعب، صار شي وجعك كتير، حاسس إنه الحياة قلبت عليك. بعرف في لحظات بتحس فيها إنك عم تغرق، إنه ما عاد في طاقة تتحمل، بس بتعرف أحيانا أقصى اللحظات هي اللي بتفتح لك باب ما كنت شايفه. الشخص اللي تركك، المكان اللي خسرت فيه، الفرصة اللي ضاعت، يمكن كانت هي اللي حاميتك من شي أسوأ، يمكن كانت بداية شي أنضج، أهدى، أنسب إلك. وجع اليوم هو حكمة بكرة، فلا تلعن اللحظة ولا تكره الألم، يمكن هو بالضبط اللي كنت بتحتاجه لتعرف مين أنت فعلا. إذا ما فهمت هالشي اليوم، يمكن بعد سنة تبتسم وتقول الحمد لله أنه صار هيك. كل شي بيصير معنا هو مو عبث، أما درس أو حماية أو بداية جديدة. فلا تخاف من النهاية، لأنه يمكن تكون البداية اللي كنت أنت عم تدعي لتصير.